أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العلق مكية. سورة العلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ باسم باسم ربك الذي ربك الذي خلق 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 الإنسان خلق الإنسان من من علق. علق. اقرأ اقرأ وربك وربك الأكرم الأكرم الذي الذي علم علم بالقلم. بالقلم علم الإنسان علم الإنسان ما لم ما لم يعلم. يعلم. كلا كلا إن الإنسان إن الإنسان ليطغى ليطغى أن رآه استغنى. أن رآه استغنى. إن إن إلى ربك الرجعى. ربك الرجعى. أرأيت الذي أرأيت الذي ينهى ينهى عبدا عبدا إذا إذا صلى. صلى. أرأيت أرأيت إن كان إن كان على الهدى على الهدى أو أمر أو أمر بالتقوى. بالتقوى. أرأيت أرأيت إن إن كذب كذب وتولى. وتولى. ألم يعلم يعلم بأن الله بأن الله يرى. يرى. كلا كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.